السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة شهيوات لذيذة مع سعيدة. الوصفة ديال اليوم عبارة عن بيتزا. تشوفوا معنا بعض الاسرار ديالها وكيفاش كتجينا بنينه بحال اللي كناكلو في المطاعم، وتشوفوا معنا ايضا المقادير ديال العجين ديالها اللي كيجي هش من الداخل ومقرمش من برا في نفس الوقت. تبعوا معنا حتى الاخر وننتقلوا لطريقه التحضير. غنحتاجو بالنسبه للمقادير 500 غرام ديال دقيق الفورس، الدقيق الابيض، نصف كاس من الفينو او السميده الرقيقه اللي متوفر عندكم، ملعقه كبيره من خميره العجين، وملعقه صغيره من الملح، وملعقه صغيره من سكر سنيده، والقليل من الزعتر اليابس، و3 ملاعق كبار ديال زيت الزيتون. ونحتاجو كميه من الماء، انا هنا نحتاج 2 كيسان ديال الماء عبار كاس العنبه. ندوزو باش نعجنو العجين ديالنا، نخويو الملحه والسكر سنيده والخميره، ونبداو نضيفو لهم ماء دافئ شويه بشويه بطبيعه الحال، ما نخويوش دفعه واحده. نبداو نعجنو فيها حتى تولي لنا العجينه طريه. زيت الزيتون نضيفوه تنقربو نكملو العجينه في العجين ديالها حتى تبدا تطلق لينا، عاد باش نضيفو دوك 3 ملاعق. هنا بعد ما تجدت لنا العجينه ولات رطبه على هذا الشكل، غنشكلوها دوائر، غنخليوها تخمر فوق اللاطه ماشي في داك البول. كوروها على هذا الشكل، ومن بعد غنقرصوها واحد شويه تجينا على شكل خبيزات صغار، باش ملي نكونوا كنشكلوا فيها تكون خدات داك الفورمه اللي بغيناها تكون فيها. بطبيعه الحال كتستعملوا قليل من الزيت، دهنوا به يديكم الا لقيتو مشكل العجين كيتلصق. نديرو شويه ديال الدقيق باش ملي تخمر لينا نبغيو نهزوها ما تلصقش لينا فوق ورق الزبده. نديروها دوائر على هذا الشكل، نقرصوها غير واحد شويه. تستمروا تنكملوا دوك الدوائر كاملين. دابا نغطيوها تخمر ونحطوها على جنب وننتقلوا للحشوات. انا هنا غندير 4 بيتزات، وحده معمره بالقمرون، وحده معمره بالثوم، وحده معمره بشاركوتري اولا لحم الديك الرومي مدخن، ووحده غنديرها مخلطه. نتوما طبيعه الحال يمكن لكم تفنوا في الحشوات، يمكن لكم ديروها ايضا بالخضر، ديروها بالشامبينيون، تقدروا ديروها غير بالفرماج ولا صوص والمنسمات، يعني كيبقى لكم الاختيار. هنا بالنسبه للمقادير اللي درت انا في هذه البيتزات، نحتاج صوص ديال المطيشه، فلفله خضراء قطع دوائر، لحم الديك المدخن، قمرون قليل فقط، علبه من الثوم، قليل من الزيتون الاسود مقطع او الاخضر اللي متوفر، قليل ايضا من الزعتر،
وبالنسبه للسر اللي غنقول لكم عليه هو زيت الزيتون مرقده فيه الثومه وشويه اليازير، كيعطيو نسمه رائعه لديك البيتزا اللي كنبغيو نطيبوها كنسقيوه بها، وكتفاعل لينا مع الفرماج ملي كيكون كيطيب. ويمكن لكم ايضا ديروه حتى ملي كتخرجوها من الفرن عاد باش تخويو عليها داك الزيت اللي من السما. دابا بعد ما خمرات لينا العجينه غنبداو نطلقوا فيها بوحده بوحده. هنا يمكن لكم ايضا ديروها دوائر صغار وطيبوها نص طيبه وتحتفظوا بها في المجمد. في حاله ما بغيتو ديروا بيتزا صغار فرديين غتخرج لكم كميه كبيره. انا هنا بالنسبه ل 500 غرام خرجت ليا 5 البيتزات كبار شويه. كنطلقوها بيدينا اولا بالمدلك اللي بغيتو. بطبيعه الحال كنرشو الدقيق، كنبداو نجرو شويه الجوانب شفتوا معايا الوسط كيجي رقيق، الجوانب كيجيو شويه غلاظين. دابا غنحطها في اللاطه، درت فيها ورق الزبده. انا اللاطه كنقلبها عاد باش كنطيب فيها بيتزا كتجي سهله في الخدمه ديالها. دابا كنقادو الجوانب بالاصابع ديالنا، دابا غنبدا نعمر فيها. ندير الحشوه الاولى، كنديرو لاصوص ديال المطيشه. دابا ان شاء الله غنحط لكم فيديو فيه لاصوص د المطيشه ديال البيتزا خاصه بالبيتزا نحضرها معكم. لا انا استخدمت لاصوص جاهزه. نديرو فرماج ديال الموتزاريلا بطبيعه الحال ضروري منه، كنرشوه فوق من ديك لاصوص، ما كنخليوش الفرماج حتى الاخير باش كنديروه فوق من الحشوه، الفرماج كيكون لتحت. بطبيعه الحال فرماج ديال الموتزاريلا فرماج حمر ماشي هو اللي كيتصايب به البيتزا، يعني ما كيعطيناش ديك التعليكه اللي كنبغيو اللي كتكون في البيتزا. فرماج حمر ملي كديروه ملي كتدخلوه نيشان الفران منو العافيه كيقصح. وحاجه اخرى ايضا درجه الحراره اللي كنطيبوا فيها البيتزا خاصها تكون عاليه بزاف. هنا انا درت كروفيت بالنسبه للبيتزا الاولى. كيف قلت لكم الاختيار كيبقى لكم بالنسبه للحشوات. كنديرو فلفله حلوه كنضيفو عليهم زيتون مقطع، تقدروا ديروا زيتون اخضر مقطع ايضا. كنضيفو الزعتر، الزعتر كنديروه في الاول وفي الاخير واحد شويه. كنديرو ايضا داك الزيت اللي مرقد في الثومه واليازير، الزيت كيضيف واحد البنه جميله لديك البيتزا اللي عندنا. تقدروا تزيدوا ايضا الزعتر في داك الزيت يبقى مرقد فيها، هو الثومه واليازير. ملي تبغيو تصايبوا البيتزا كتسقيو بها ديك البيتزا قبل ما طيب ونديروا بعض القطرات حتى من ورا ما كطيب لينا، كيضيفوا ليها لذة مميزه. نحطوها على جنب
وندوزو نوجدو الحشوة الثانية. من بعد ما طلقت الكرة الثانية من العجين نديرو لاصوص ديال المطيشة، نزيدو عليهم الزعتر يابس كنديرو فوق من لاصوص، من بعد كنزيدو عليه ديك الموتزاريلا، كنوزعو بطبيعة الحال لاصوص طوماط غير في الوسط، كنخليو الجوانب يبقاو بيضين. كنديرو داك الزعتر كيف قلنا، نضيفو عليهم الموتزاريلا. كيف قلت لكم الفرن اللي كنطيبو فيه البيتزا خاص يكون سخون بزاف، بحال الفرن اللي كيكون اختصاصي في البيتزا كتكون درجة الحرارة فيه عالية بزاف اكثر من ديال الدار. حنا عندنا في المنزل كنديروهم على 250 درجة، وبالنسبة اللي عندها فرن ديال الغاز كديرو حتى يسخن مزيان وتشعل عليه من الفوق والتحت وتدخل ليه البيتزا حيت ما كتحتاجش وقت بزاف في الطياب. نضيفو الطون، نزيدو عليهم فلفلة حلوة، نضيفو الزيتون الاسود مقطع، نضيفو ليهم شويه ديال الزعتر من الفوق قليل، حيت اصلا درنا في الحشوه كنديرو في الاول فوق من لاصوص ديال المطيشه، وكنديرو واحد اللمسه اخيره ديال الزعتر في الاخير. كنزيدو داك الزيت اللي قلنا ديال الثومه، ندوزو البيتزا الثالثه، نديرو بطبيعة الحال العجينة من بعد ما كنطلقوها، نديرو ليها لاصوص، شويه الزعتر، شويه ديال الفرماج ديال الموتزاريلا والفلفله خضراء. تقدروا ديروا بصله شرائح ايضا. كنضيفو شرائح من الدجاج المدخن، انا كميه قليله راه كتكفي. الديك الرومي المدخن كيعطي ريحه زوينه ولذه في ديك البيتزا وفي اي حشوه كنديرو فيها. نديرو شويه ديال الزيتون، شويه ديال الزعتر، نضيفو داك الزيت اللي من السما كيف قلنا. هنا البيتزا الرابعه غندير فيها 2 حشوات. تقدروا ديروا بيتزا وحده ميكست اولا مخلطه ما بين بزاف ديال العناصر. خليكم تشوفوا معايا واحده الاخيره كيفاش غنوجدها. ضفت ايضا طماطم صغيره مقسومه على دوائر. نضيفو ديك الزيت، قلت لكم هاد الزيت تقدروا ديروه حتى ملي كتخرجوا البيتزا
من الفران، ديرو عليها شويه من هاد الزيت من السما. كيف قلنا درجة الحرارة ديال الفرن تكون عالية بزاف، طيبوها من الفوق لتحت. تيوجدوا لنا البيتزا ديالنا، نتلاقاو من بعد ما يجهزوا. هنا كيف كتشوفوا البيتزا ديالي وجدات، كيجي المنظر ديالها كيشهي واللذة ديالتها رائعة في الحقيقة. كنصحكم تجربوا هاد الطريقة، اكيد غتنال الاعجاب ديالكم. انا غنقطعها معكم باش تشوفوا القوام ديالها كيفاش كيجي. هانتوما باقا سخونه، كتجي غزاله بزاف بالاشكال بربعه. هادي اللي درت بالقمران، وهادي اللي درتها مخلطه. وهادي ديال الشطون، وهادي ديال الشاركوتري. اذا هذه هي البيتزا اللي وجدنا، كتجي رائعه في المذاق وحتى في المنظر. كنتمنى نال الاعجاب ديالكم وما ترددوش باش تجربوها. خليكم على خير، والى وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.